السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في قناتكم قناة سيناميد ومدونة سيناميد بوان نت. كنتمنى تكونوا بألف خير، ونتمنى تكون الحلقات السابقة يعني فهمتوا يعني لي انتروديكسيون ديال الاي جي بي دي 2 لي كرييت لي فونكسيون. وكذلك يعني الا كان شي حاجه غير مفهومه يمكن لكم توضعوا في التعليق او مراسلتني عبر صفحتنا على الفيسبوك سيلاميد 01، او في هذا التعليق يعني في هذا الفيديو هذا يمكن لكم توضعوا في التعليق، وان شاء الله الا كان ممكن نقدروا نجاوبكم. وحتى شي واحد الا كان حتى هو كيقرا ديفلوبمون انفورماتيك او لا بروغراماسيون او لا باز دي دوني وعنده واحد الفكره يمكن ليه يساعدني، يعني شاف واحد السؤال طرحوا شي شخص. احنا الهدف ديالنا من هذه القناه هذا ماشي اننا نحطوا الدرس، يعني نتعاونوا مع بعضياتنا، واللي عنده شي تساؤل يسالو، واللي عنده الجواب ديالو حتى هو يجاوبه. يعني احنا عائله، يعني عائله وحده في هذه القناه هذه، نساعدوا بعضياتنا. انا بعض الاشخاص بعض المرات يسمحوا لي يعني كتجيبني كنكون خدام او كيصيفطوا عليك يقول لك يعني انا محتاج واحد الاكزرسيس تخرجوا لي دابا. كنقول لهم على الاقل انا كنكون خدام يعني الوقت ما كيدركش، يعني هادوك يسمحوا لي انا كنكون خدام، على الاقل يخليك واحد 3 ايام ولا 3 جوغ يعني نقدر نشوف له، او في الويكاند كنكون واخا راحه ماشي مشكل نجاوبه. وكذلك يعني نتوما المشاهدين قريتوا يعني شفتوا وضع شي واحد تعليق وشفتوا محتاج واحد الجواب يمكن لكم تساعدوه. هنا كما قلت لكم نساعدوا بعضياتنا. المهم هذا كان جانبا، ونشوفوا هذه الحلقه هذه الحلقه مهمه يعني تكون كتقرا لا بروغراماسيون تشوف لي بروسيدور فونكسيون، عرف راه شي حاجه مهمه يعني البروغراماسيون كامله كتخدم لي بروسيدور او لي فونكسيون. يعني كنلقاو حنايا البروغرام ديال اللي كنخدموا فيه لا باز دي دوني كنلقاو لي فونكسيون واجدين، يعني هادوك لي فونكسيون هما اللي كيكونوا معدلين كاونت ماكس سيليكت فروم، هادو لي فونكسيون كيتسموا لي فونكسيون. يعني كنبغيو حنا نعدلوا واحد الفونكسيون ديالنا كنبغيو نكريوها. هذا هو الهدف من هذه الحلقه هذه، نشوفوا لي فونكسيون. نبداو على بركه الله. كيف ما كتشوفوا معايا سيليكت ايطوال فروم راه كلشي كيعرفها، يعني افيشي لي زانفورماسيون ديال امبلويي. غنبدا نكري واحد الفونكسيون، اول فونكسيون يعني يظهروا لي لي زانفورماسيون كاملين. يعني غنبدا كنكتبوا كرييت بحال لي بروسيدور كرييت فانكشن. اللي فهم بروسيدور غادي يجي فونكسيون ساهل لا ميم شوز، كرييت فونكسيون لو نون ديال فونكسيون افيشي نسميوه حنا افيشي صافي. يعني ما نوضعش لي بارامتر، انا بغيت افيشي توت لي زانفورماسيون ديال امبلوي افيشي. الان غادي نبدا يعني وضعت الكرييت فانكشن لو نون ديال فونكسيون كنستعملو كذلك روتور، يعني غادي نروتورني افيك اس يعني روتور افيك اس. شنو غادي نروتورني؟ واش اونتيير او لا شين دو كاركتير او لا يعني اونتيير او لا تايبل. يعني في هذه الحاله هذه خصني افيشي لي زانفورماسيون ديال امبلوي كامله. يعني غادي تايبل از هنا غنستعملو روتور يعني نوضعو الفونكسيون ديال روتور هنا بلا اس. يعني شنو غادي روتورني سيليكت فروم امبلوي، يعني لي زانفورماسيون كامله. هنا ماشي مشكل كنزيدو بيغين كذلك اند اكزيكوتي اكونت بيغين واخا ما ندخلوهاش هنا ماشي مشكل اند نحيدوها اكزيكوتي لا كوموند غيوسي. يعني هاد تحفظت لي هاد الفونكسيون هادي صافي دخلت لي لا باز دي دوني اللي عندي. باش نافيشي كذلك كاينه لو كوموند واحد اخر نستعملو سيليكت دي بي او
كاين عندنا لا باز ديالنا دي بي اون لو نون ديال فونكسيون. شفتو معايا هاي افيشي امبلوي يعني دخلات هايا اف اكس يعني راه فونكسيون افيشي سيليكت دي بي اون سيليكت فروم يعني سيليكت فروم دي بي او يعني واحد ليطوال هنا وتافيشات لي توت لي زانفورماسيون اللي كاين عندي في لو طابل امبلوي سيليكت ايطوال فروم لو نون ديال دي بي اون بوين لو نون ديال فونكسيون يعني باش تافيشي لي لي زانفورماسيون. هذا شفناه سامبل. غادي نشوفو اكزومبل واحد اخر افيك لي بارامتر. هنا سون بارامتر وغادي نشوفو الان بارامتر. نحيدو هادشي بداو create function نو ديال فاكش recherche نسميوه recherche id يعني recherche id. هنا نديكلاريو باغ اكزومبل int arrobat id نو هنا خصنا نسبق arrobat عاد id عفوا int اش كنستعملو الان return avec s return avec s. شنو يعني خصني واحد اكزامبل يعني تا هو تايبل علاش يعني خصني لي زانفورماسيون تايبل as begin and باش نسدو يعني غادي نديكلاري واحد الفاريابل ديكلار اروبوت تا هو دي يعني int هنا select يعني هاد اروبوت int هنا int هنا روتور. هنا الا كان شوف الا كان هي لي زانفورماسيون بغيتها تظهر لي ديال التيبل ما غاديش نديكلاري. عرفتو علاش؟ يعني افيشي لي زانفورماسيون اللي لاي دي ديالو دخلتو في البارامتر. تبعوا معايا حنا في نفس الوقت كنعملو لي زيرو ونفهمو باش يعني من الايرور كنفهم شنو المقصود. هنا روتور شنو غادي روتورني select from employé where يعني ايدي اللي عندي في لاطاب. شوف عندي هنا ايدي كيف مكتوبه ايكال هذا اللي غادي اروبات ايدي اللي وضعته في البارامتر اكزيكوتي بيجين واخا ماشي مشكل بيجين نحيدوها مارك يكون على خاطر كوموند ريوسي يعني الان غادي افيشي لي غير اللي غنوضعوه في البارامتر. هنا select from dpo اصلا كاين from dpo بون شنو سميت روشيرش. ها هي كاين عندي روشيرش ايدي. شوف هاد الحاله هادي غادي نوضع يطلع لي ايرور. قراو نو بداك فورني ان بور لو بروسيدور ان فونكسيون دي بي روشيرش يعني كي ايرور. انا شنو وضعت سون بارامتر يعني ما كاين حتى شي بارامتر. وانا شنو كاين عندي واحد البارامتر يعني خصني نوضع واحد البارامتر لاحظوا معايا طلع لي لي زانفورماسيون اللي عنده لايدي شين سيلاميد دات نيسونس ديالو 2004. فهمتوا
هذا اكزومبل الثاني. باغ اكزومبل دابا ما غاديش نشوفو لي طابل، غادي نشوفو باغ اكزومبل الكاونت، يعني شحال عندي في لا طابل، شحال لي بيرسون امبلوي لي في لا طابل. نغيرو شي حاجه. لاحظوا شو هنا نغير هذا كاونت، نوضعو النومبر امبلوي اروبات ام بي. شحال روتورني، يعني انا بغيت النومبر ديال لومبلوي روتورن انت، يعني تافيشا لي انت غادي نديكلاري. هنا نستعمل بيجين ضروري، شي غادي نديكلاري بيجين اند نوسعو هادشي هذا باش يبان شي شويه. نهبطو هذا نحيدو هادي وضعت كرييت فانكشن نومبر امبلويي. عطيتو البارامتر انت اللي ما نحتاجش زعما هذا، يعني سون بارامتر. هاي سون بارامتر، يعني بغيت غير النومبر ديال امبلويي غادي يرسلني انت، يعني غادي يرسلني واحد النومبر. نديكلاري اروبوت ام بي انت، يعني سيلكت اروبوت ام بي ايكال سيلكت كاونت ايطوال، حيتو لي زانفورماسيون اللي كاين عندي النومبر ديال امبلوي اللي عندي في لاطابل فرون امبلوي وندير روتور اروباس ان بي، يعني باش يروتورني النومبر اللي عندي في لاطابل. امبلويي هنا فرام، يعني ما قراش هنا بوان فيرغول، عفوا يعني بوان فيرغول. سيلكت هنا لا، انا وضع اقوس علاش؟ انني من نوضع واحد لا سيليكسيوني خصني نوضع الاقواس. كوموند ريوسي شو فرق، يعني ما وضعتش انا غير هاد الاقواس هذا ظهر لي واحد الايرور. يعني في نفس الوقت كنشوفوا لي فونكسيون، كنشوفوا حتى لي زيرور، يعني حاولوا تفاداو هاد لي زيرور. ها لا كوموند ريوسي. دابا سيليكت دي بي ان، دابا نافيشي لي زانفورماسيون نشوف الروكيت ديالي. سيليكت دابا غادي نجرب لو روكيت ديالي. سيليكت يعني فروم دي بي او عفوا دي بي او بوان شنو سميت الروكيت ديالي؟ نومبر باغي مكتوب هكا، انا نكوبيها يعني اكزيكيت فرام. هيدا فرام كيف ما كتظهروا عندي 6 ديال لي زانفورماسيون، ظهرت لي 6 ديال. نشوفو نتيستيو، نشوفو سيليكت فرا شحال كاين عندي، واحد من لايدي واحد حتى 6، يعني 6 لي زومبلوي. الروكيت ديالي
يعني تافيشات 6 ديال ريكورد روكيت، عندي 6 لي زومبلوي. لاحظوا معايا 6 ديال لي زومبلوي اللي ظهروا لي في لا طابل. هنا كنكونوا وصلنا الى نهايه الحلقه. نتمنى الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم، وكيف ما شفتوا معنا يعني وضعت لكم لي زيرور اللي نقدروا نطيحوا فيهم ولي فونكسيون. يعني الا فهمتي هاد لي ميثود يعني راه لي فونكسيون تقريبا لي فونكسيون اللي غادي تخدم لا ميم شوز غادي تلقى نفس الشيء. وكنتمنى الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم. الا كان شي تساؤل او شيء غير مفهوم يمكن لكم توضعوه في التعليق. وما عليكم الان الا انكم تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم كي تعم الفكره. وشكرا، دمتم برعايه الله. كان معكم في الاعداد والتقديم محمد السيلو.